السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد على قناة الاتصالات. كما وعدتكم في التعليقات، قلت لكم سوف أقدم لكم طريقة جديدة لحل مشكلة الرجوع إلى هذه الوضعية، أو عندما أقوم بتخطي الآي كلود وإطفاء الجهاز يرجع إلى هذا الوضع، وهو طلب الايميل والباسورد. كيف نقوم بتخطي هذه المشكلة؟ أول شيء علينا أن نقوم ضروري أن نقوم بعمل جيل بريك بواسطة التشيكرين. كما تشاهدون هذا آيفون 6s عليه إصدار 13.3. كما ترون عليه الآي كلود. لابد الخطوة الأولى وهي أن نقوم بعمل جيل بريك بواسطة التشيكرين. لابد هناك من قال لي جهازي لم تشتغل معه التشيكرين. التشيكرين أو جيل بريك تشيكرين يدعم فقط أجهزة الآيفون من آيفون 5s حتى الآيفون 10 والآيباد الآيباد ميني 1 وميني 2 وميني 3 فقط. أما الأجهزة الأخرى لا يدعمها جيل بريك التشيكرين. هناك طرق للآيفون 5 والآيفون 4s سوف نتكلم عليها في حلقة لاحقة. اليوم سوف نحل مشكلة إطفاء الجهاز والرجوع إلى وضع الآي كلود. كيف الطريقة يا إخوان سهلة فقط، ما عليكم إلا اتباع هذا الفيديو إلى آخر دقيقة وسوف تعرف كيف تخطي الآي كلود. أنا اليوم أتيت لكم بطريقة جديدة للتخطي، تقريبا نفس الطريقة الأولى. إذا نبدأ على بركة الله. نقوم بعمل جيل بريك. إذا ننتظر الجهاز حتى يدخل إلى وضع الريكفري مود. كما ترون الآن الجهاز دخل لوضع الريكفري مود. إذا أقوم بالضغط على زر الهوم وزر باور لعمل جيل بريك هكذا. إذا الآن أعيد الطريقة على الجهاز أن يقوم بالدخول إلى وضع الريكفري مود أو الديفي مود عفوا. لابد لكي تتعرف عليه التشيكرين. قمت بإدخال الجهاز لوضع الديفي مود بواسطة الجهاز الآخر، لأن جهاز الماك هذا لا يتعرف عليه مرة. طيحت. الآن الجهاز عمل جيل بريك. عملية الجيل بريك تمت بنجاح. سوف نتوجه إلى الجهاز الذي عليه نظام الويندوز لكي أريكم طريقة تخطي الآي كلود. إذن الآن سوف نقوم بالتوجه إلى الكمبيوتر الذي عليه الويندوز أو نظام الويندوز لكي أريكم الطريقة الثانية وهي طريقة التخطي. إذن هذا هو الآيفون الذي قمنا بعمل جيل بريك له بواسطة التشيكرين. أقوم بشبكه على هذا الكمبيوتر. عفوا.
إذا كما ترون الجهاز عليه اي كلود، أقوم بغلق الايتونز. إذا هذا هو البرنامج الذي سوف أستعمله اليوم، تقريبا نفس البرنامج الذي استعملته في الفيديو السابق. الذي يمتاز به هذا البرنامج وهو فقط تقوم بالدخول إليه هكذا، ينبثق معك على هذه الواجهة، اسمه iCloud Bypass. فقط تضغط على Bypass iCloud وسوف يفتح معك الجهاز مباشرة. إذا الآن سوف أقوم بالضغط على Bypass iCloud وأنتظر قليلا كما سوف تشاهدون معي. الآن عملية التفعيل تمت بنجاح، فعل الجهاز كما ترون. عندما تنبثق معك هذه الأيقونة فاعرف أن الجهاز فعل معك بنجاح. أقوم بغلق هذا البرنامج. الآن سوف أقوم بتفعيل الآيفون هكذا، معروفة طريقة التفعيل. إذا كما ترون الآن الجهاز اشتغل معنا بدون أي مشاكل على إصدار 13.31 كما هو موضح أمامكم. هذا آيفون 6s. وكما ترون الأزرار تقريبا كلها شغالة، خفض الصوت، رفع الصوت، زر الباور كذلك شغال، زر الهوم، جميع الأزرار فهي شغالة. إذا هناك الكثير من قال لي عندما أقوم بإطفاء الجهاز يرجع إلى وضعه الأول ويطلب منا حساب آي كلود والباسورد للتفعيل. اليوم سوف أريكم الطريقة الفعالة والطريقة الوحيدة حتى الآن لحل هذه المشكلة. كيف هي الطريقة؟ نقوم بالذهاب إلى التشيكرين كما تشاهدون. أدخل على التشيكرين، هنا سيديا، أضغط عليها، أضغط على انستال سيديا وأنتظر حتى يحمل ويعمل انستال لوحده تشاهدون. إذا أنتظر السيدي حتى تحمل. إذا كما ترون السيدية إذا كما ترون ندخل إلى السيدية. ننتظر حتى تفتح السيدية. إذا هنا نضغط على الخيار الثاني، نضغط هكذا لكي تقوم السيدية بالتحديثات الأخيرة. تقوم بإدخال جميع التحديثات الأخيرة.
إذا ندخل إلى السيديا مرة أخرى، نأتي إلى روشيرش، إذا ونقوم بكتابة فيلزا. كما ترون فيلزا مانجر، سوف نقوم بتثبيتها على السيديا. انستال. إذا ننتظر حتى تثبت على السيديا فيلزا. إذا ثبتت فيلزا على بالسيديا. سوف نخرج من هنا. كما ترون ثبتت وهي شغالة كما ترون. الآن سوف نتصفح سفاري، ندخل إلى جوجل ونقوم بكتابة هذا الموقع الذي سوف يظهر لكم الآن. بكتابة هذا الموقع. كما ترون سوف أضغط هنا. إذا تنبثق معنا هذه الواجهة. إذا نضغط على هذا الخيار، نضغط داونلود. أنا انبثقت معي تيليشارجي. إذا كما ترون عملية التحميل فهي تتم بنجاح. ننتظر حتى يكتمل التحميل. وسوف ترون لماذا عملت انستال لبرنامج فيلزا بواسطة السيديا. الآن سوف ترون. لهذا لابد أن تقوم بعمل انستال للسيديا بواسطة التشيكرين. إذا ننتظر حتى يكمل التحميل. كما ترون اكتمل التحميل. سوف أضغط على هذه الأيقونة هنا
انبثقت معي على هذه الواجهة، أضغط عليها كما ترون سوف تنبثق معكم على هذه الواجهة. تأتي إلى هذا الخيار هنا وتبحث عن برنامج فيلزا كما ترون هو هذا، أضغط عليه ينبثق معي هذا الخيار، أضغط عليه هكذا سوف تنبثق معك هذه، اضغط عليها. الآن سوف يعطيني لكي أثبت هذا البرنامج هنا انستال. إذن كما ترون الطريقة فهي سهلة. أعمل أوكي وأقوم بالخروج. عفوا إذن كما ترون ثبت معي برنامج سفاري. إذن الآن سوف أجدها ضروري. إذن كما ترون انبثقت معي، هذه لابد عليها أن تشتغل. إذن تأتي إلى الخيار الأول يكون مفعل، تعمل له هكذا، تدخل إلى هذا الخيار الذي هو مكتوب عليه باور، تقوم بإيقاف جميع هذه الخيارات هكذا وتدع الخيار الأخير لوحده فقط. تدخل هنا في هذا الخيار وتقوم بتفعيل هذه، إذن وترجع وتقوم بتفعيل مرة أخرى هذه الذي قمنا بحذفها. إذن وتقوم بالخروج. الآن سوف أطفئ الجهاز كما سوف ترون معي. انطفأ الجهاز. إذن الجهاز انطفأ. الآن سوف أشغل الجهاز. إذن كما ترون اشتغل الجهاز بدون أي مشاكل. الآن إذا أردت إطفاء الجهاز في أي وقت قم بإطفائه في أي وقت بدون أي مشاكل. قم بتشغيل الجهاز، الضغط على زر باور ويشتغل بدون أي مشاكل. شغال الطريقة تجاوز الاي كلود، عمل جيل بريك بواسطة التشيكرين، تثبيت السيديا، جميع البرامج. الآن إذا أردت أن تشغل الأبل ستور فهو شغال بدون أي مشاكل. زر خفض الصوت، رفع الصوت، زر الهوم، كل شيء شغال. الطريقة شغالة 100%. إذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا دعمه بلايك ولا تنسوا مشاركته مع الأصدقاء. وإذا كنتم تشاهدون قناة الاتصالات لأول مرة لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة وتفعيل خاصية الجرس لكي يصلكم الجديد. هناك الكثير من الفيديوهات. شكرا لكم ونلتقي في حلقة جديدة.